بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. انا ولينا لكم من جديد باش نزيدو ندير لكم ان شاء الله فيديو واحد اخر. درنا لكم في الفيديو اللي فات على ستوك، واليوم راح نزيدو ندير لكم فيديو واحد اخر على لي فونت. نبداو على بركة الله، نفتحو اللوجيسيال تاعنا وندخلو كيما نظهر اونطري صراحة تفتح. دوكا الخطوة اللي فات درنا لكم على الفولي هذا تاع جيستيون دو ستوك. دوكا نروحو جيستيون دي فونت. جيستيون دي فونت فيها بليزيور موديول، حنا راح نبداو لكم بالوحدة باش تقدر تفهم كيفاش يمشي. نبداو بفونت كونطوار. كاين هنا فونت كونطوار، كاين بون ليفريزون، فاكتور بروفورما، بينيفيس، كليون، اي ريغلومون كليون. صح، حنا نبداو بفونت كونطوار. فونت كونطوار هنايا كيما راكم تشوفوا في لابار دو ريشيرش كاين توت لي زاني. هنايا سولون لاني تاع لي زيكزارسيس اللي راك تخدم فيهم نتايا، راح سيستم اوتوماتيك راح يكلاسيهم هنا دي زاني. زعما خدمت في هذا العام تاع 2018 يخرج لك هنا تولي كاينه 2018، ومن بعد كتزيد تخدم 2019 تولي كاينه 2018. تتحب تشوف كاع من لي فونت اللي درتهم تخير توت لي زاني، ولا تحب تشوف غير تاع 2018 تروح تخير هنا تكون كاينه 2018 ولا 2019 واش راك حاب انت. وهنا لي ريشيرش بالنيميرو دو فونت ولا بلاطات ولا هنا لي طابلو راهم فارغين. كاين نوفو، موديفي، سوبريمي، ميتر دون ان بون بعد نحكو عليها، و امبريمي ان فونت. نروحو نكريو فونت جديد. بسم الله. نوفو صح. هنا راح يقولنا لو مود دو فونت. هنا راكم تشوفو لينا مود دو فونت كاين ديتاي ولا كاو. خلوها هكذا قبل ما نبداو لوبيراسيون. وهذه قفله الزوم على لي برودوي، يعطيك لي ديتاي على البرودوي اللي حتجيبو. كاين وين تنسى شحال بري شحال شاري، والكليون يكون مقابلك عندك في الكونطوار. ولا نروحو نجيبو لي برودوي نفليكيو، نديرو دوبل كليك من ظهرها، دوبل كليك داخل الطابلو يعطينا لا ليست. نروحو نشاشيو على البرودوي هنايا ولا كاش حاجه هكذا نشاشيو اللي انا حابين نديروه. كاين بوطون هنا نوفو، اللي كان برودوي ميكزيستيش في ستوك تحب تاجوتيه ديريكتومون من هنايا ولا كيما تحب انت. ولا كاش برودوي زعما كي لقيتو رشاشيت عليه هكذا ولقيتو ديرلو دوبل كليك يهبط هنا. هنا برك راح دير غير الكونتيتي تاعك، تبيعلو زوج ولا راح يحسب لك هنايا. وهادو برك دي زانفورماسيون يعاونوك. زعما هنايا تقولو بلي طاني زعما 160,000، يقولك شحال ترجعلو الروندي ولا ماشي شرط تيجيهم هذا هاكا. صح، تحب ديرلو هنايا روميز ولا كاش حاجه، ولا تحب ديرلو روميز فلالين. هنا روميز زعما طاحلو 100,000 تنقصلو 20,000 زعما 80,000 ولا تحب ديرلو روميز على الطوطال كومبلي. على هذا ديرلو زعما 30,000 على الطوطال كيما تحب نتا. بون بور لانستون راح نخليوها زيرو. هنايا زيد جيب برودوي واحد اخر هكذا ديرلو غير كونتيتي هنايا. هذا فونت كونطوار هكذا. شوف هنايا يخرجولك لي زانفورماسيون. شوف هنا تخيل البرودوي اللي راه هنايا زعما يسقسيك الكليون بدا يحصر فيك ويزير فيك رونجيني كذا منه. تبدا تشوف هنا تكليكي هنايا تشوف شحال راك شاريه البرودوي هذا، فاهم بري ديتاي تاعو بري دوغرو باش تعرف شحال ترونجي شحال تنقصلو كذا منه. دوكا هنا اللي نغلط جبتها تقدر ديرلها سوبريمي تتنحى، فاهم. هذه تعاود تروح تعاود ترجعك لهذاك لي طابلو اللي كنا فيهم من قبل. وهذه باش تفاليدي. هنا نجيبو برودوي واحد اخر باش نشوفو لوبيراسيون مليح هكذا. نديرو فاليدي الفونت هذا اوكي. ها يعطيك لامر باش تزيد فونت واحد اخر. الا محبيت تزيد عاود دير روتور هاوليك ورا الفونت تاعك. فوالا نزيدو فونت واحد اخر. بون هاو تشوف بالاحمر هذه معناتها راهو اون اليرت. شوف كونتيتي لاستونت واحد. تشوف هنا في الطابل تقدر تعرف لي راهم اون اليرت يخرجهم لك بالاحمر. باسكو علاه حنا كي امبورتي الفيشي هذا لي كونتيتي كامل زوج سما نبيع منو خطره يولي اون اليرت. ايوا نديرو زعما لي كونتيتي هنا فوالا. دونك هنا نحب نموديفي كاش فونت. ها درت لي دو فونت نحب نموديفي كاش واحد فيهم خيرو وندير موديفي نبدل واش راني حاب نبدل وندير فاليدي هكذا
صح نحب نسوبريمي كاش واحد، ولا نحب كاين وين هنا في الجزائر هناكم عارفين العقلية ان كليون كي تبيع له هكذا في الديبي تبيع له كونطوار من بعد يروح يعاود يولي يقولك دير لي بون نتاك بعتولو هنايا، ماشي راح تروح لبون ليفريزون تخدم له بون ليفريزون باش يعاودو ينقصو لي كونتيتي، تقدر زعما الفونت هذا اللي درتهولو تكون شافي عليه ولا ديرلو هنايا ميتر دون ان بون تكليكي عليها راح يديك للفولي نوفو بون ليفريزون. هنا تروح تجيب الكليون بيان سور اللي تكون مكريهم من قبل تهبطو دوبل كليك هنا ودير فاليدي. واش راح يصرى راح يتنحى من الفولي تاع فونت كونطوار ويتكريا في الكوتي تاع بون ليفريزون يولي بون ليفريزون هكذا صح. تحبو نسيو لوبيراسيون هذه نسيوها باسكو بون ليفريزون مازال ما حكيناش عليه، نسيو لوبيراسيون هذه فوالا. هنايا بون ليفريزون تاعنا هاذيك وراه هذا في الفولي بون ليفريزون ومنا راهو تنحى هاذيك وراه ان بون ليفريزون ديرلو امبريمي فوالا داكور. بصح وشنو في البون ليفريزون هنايا هاذيك وراه هكذا لونتيت راهي فارغه باش مازال ما دخلناش لي زانفورماسيون تاع سوسيتي لونتيت تاع البون هذه الفوقانيه صح. دونك حنا نعاودو نولو للفونت كونطوار هذا من بعد نروحو للبون ليفريزون صح. قلنا حبسنا في هذه لوبيراسيون اللي هي ميتر دون ان بون. هذه امبريمي لي فونت هذه واش راح دير لك زعما عندك بليزيور فونت تمبريمي لك لي فونت كامل اللي راهم عندك اللي درتهم هذا واش كاين. وعندك شوفوا هنايا كيفاش خرجت اون روج ويقولك لو نومبر دي برودوي اون اليت ايكال 3 هذه ما شفناهاش حنا من قبل باسكو هنا دخلنا دي برودوي اون اليت خرجوا لنا هنا بالاحمر وتزيد كي تجي الفولي هنا ستوك تروح ستوك اون اليت هم يخرجوا لك هنا وشنو ميم كي تروح باش تشري في فولي واحد اخر ما نحكوا عليها. بون بور لانستون درت لكم غير تاع الفونت كونطوار خليكم الفيديو الجاي ان شاء الله نزيد ندير لكم على لي بون ليفريزون ولي فاكتور ونقسموهم بخير. هيا السلام عليكم.